الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذتي الأعزاء، مرحبا بكم مرة أخرى. إذن في فيديو جديد، تتمة ديال تصحيح فرض منزلي رقم 3 الدور الثانية، المستوى السنة الثالثة ثانوي. هذا الفيديو خصصته لتصحيح تمرين الهندسة الفضائية. إذن نمر إلى التمرين الثالث. إذن عندنا كما كتلاحظوا A B C D E F G متوازي المستطيلات، بحيث أن AE يساوي 3 سنتيمتر، EF يساوي 6 سنتيمتر، EH يساوي 2 سنتيمتر. السؤال الأول: بين أن المثلث AEG قائم الزاوية في E. السؤال الثاني: بين أن EG يساوي 2 جذر 10 سنتيمتر، ثم استنتج أن AG يساوي 7 سنتيمتر. السؤال الثالث: احسب في حجم الهرم AEFGH. السؤال الرابع: الهرم AEGK تكبير للهرم AEFH بنسبة K يساوي 2. إذن احسب في فتحة حجم الهرم AEGK. نمر للسؤال الأول: لنبين أن المثلث AEG قائم الزاوية في إذن شت الأجوبة ديالكم اللي سردتوها عندي. أغلبية ديال التلاميذ بينهم أميمة المساوي ووصال العزوزي وأنس وكذلك بشريوي هاجر. قلت أن المستقيم AE مباشرة عمودي على المستوى، أن المستقيم AE عمودي على المستوى EFGH. ما منحقناش نقولوا ان المستقيم عمودي على المستوى. اول حاجه خصني نبين ان هذا المستقيم عمودي على هذا المستوى. باش نبين ان المستقيم عمودي على المستوى خصني في البدايه نبين ان المستقيم AO عمودي على مستقيمين يوجدان ضمن هذا المستوى وهو EHGF. إذن إلا بينت أن هذا المستقيم عمودي على جوج مستقيمات ضمن هذا المستوى والمرة طبعا من النقطة E، إذن نقول أن المستقيم AE عمودي على جميع المستقيمات الموجودة ضمن هذا المستوى والمرة من النقطة E، إذن نقول أن المستقيم عمودي على المستوى. إذن لدينا ABCDEFGA متوازي مستطيلات، إذن ومنه المستقيم AE عمودي على EF. المستقيم AE عمودي على EF لأن الرباعي ABFE مستطيل. وكذلك لدينا AE عمودي على OH، إذن AE عمودي على OH لأن الرباعي ADHE كذلك مستطيل. إذن ماذا نستنتج؟ أن المستقيم AE عمودي على المستوى EFH أو EFG. هذا يعني أن المستقيم AE عمودي على جميع المستقيمات المارة من النقطة O والموجودة ضمن المستوى EFG. إذن وبما أن EG ضمن المستوى EFG فإن AE كذلك عمودي على المستقيم EG، وبالتالي المثلث AEG مثلث قائم الزاوية في E. نمر للسؤال الثاني: لنبين أن EG يساوي 2 جذر 10. إذن لنحسب EG، إذن عندنا في السؤال بين أن في السؤال الأول أن المثلث AEG مثلث قائم الزاوية في E، إذن من حقنا نطبقوا مبرهنات فيثاغورس المباشرة. إذن لدينا EHG مثلث قائم الزاوية في H، حيث مطلوب منا EG. غادي نحسبوا EG. إذن لدينا EHG مثلث قائم الزاوية في H لأن الرباعي EFGH مستطيل. إذن وبتطبيق مبرهنة فيثاغورس نجد إذن يساوي مبرهنة فيثاغورس، إذن الوتر أس 2 يساوي مجموع مربعي الطولي المحاذيين للزاوية القائمة. إذن يعني أن EG أس 2 يساوي EH أس 2 زائد HG أس 2. إذن نقوم بالتعويض. إذن EH فيها 2 سنتيمتر، HG تعطت لنا في المعطيات 6 سنتيمتر. إذن 2 أس 2 4، 6 أس 2 36، 36 زائد 4 هي 40.
إذا بما أن أو جي كنهضروا على المسافة، بما أن أو جي موجبة إذا أكبر قطعة من صفر، فإن أو جي يساوي جذر 40. وشنو هي جذر 40؟ هي 4 في جذر 10 و4. نطبقوا خصائص ديال الجذور المربعة. إذا 2 أس 2 في 10، أي جذر 2 أس 2 في 10 إذن يساوي 2 جذر 10. لنستنتج أن أجي يساوي 7 سنتيمتر. باغيين أجي عندنا القيمة ديال أو جي لقينا فيها 2 جذر 10 و أو تعطت لينا في المعطيات، وعندنا مثلث قائم الزاوية. إذا من حقنا نطبقوا مبرهنات فيثاغورس المباشرة لنحسب أجي. إذا نفس الطريقة لدينا أو جي مثلث قائم الزاوية في أو، وبتطبيق مبرهنات فيثاغورس المباشرة نجد الوتر أس 2 وهو أجي يساوي أو أس 2 زائد أو جي أس 2. نقوم بالتعويض. أو تعطت لنا 3 سنتيمتر، أو جي خرجنا في السؤال السابق إذن فيه 2 جذر 10 الكل أس 2. إذن 3 أس 2 4. إذن نطبق خصائص ديال القوة أ في بي الكل أس ان يساوي أ أس ان في بي أس 2، أي 2 أس 2 4 جذر 10 أس 2 هي 10. 10 في 4 غتكون 40. إذن 9 زائد 4 يساوي 49. إذن أجي أس 2 موجبة لأن المسافة موجبة. إذن فإن أجي إذن جذر 49 يساوي 7. إذن خرجنا القيمة ديال أجي يساوي 7. إذن لنحسب في حجم الهرم أ أو اف جي. إذا مطلوب منا حساب الهرم. إذا لدينا في يساوي إذا خاصية ديال الهرم، إذا يساوي 1/3 في مساحة القاعدة في الارتفاع. إذا حجم الهرم يساوي 1/3 في مساحة القاعدة. ما ننساش نشوف عندنا القاعدة أو اف اش. أو اف اش عبارة عن مثلث، واحد مجموعة من التلاميذ كيديروا مساحة ديال المستطيل ماشي مثلث. خصني ديما نركز مزيان. عندنا أ أو اف اش، أ أو اف اش. إذا القاعدة عبارة عن مثلث أو اف اش. أ هو الرأس ديال الهرم، القاعدة ديالو هو مثلث أو اف اش ماشي أ أو اف جي اش. إذا 1/3 في مساحة القاعدة. القاعدة هي عبارة عن مثلث. حنا عارفين أن المساحة ديال القاعدة المثلث القاعدة في الارتفاع مقسومة على 2. القاعدة في الارتفاع مقسومة على 2. إذن في الارتفاع ديال الهرم وهو أو. إذن في يساوي 1/3 في إذن أو اش 2 أو اف 6 على 2 أو فيها 3. إذن وبالتعويض نجد إذن 3 تختزل مع 3 وكذلك 2 تختزل مع 2. شكون يبقى لنا 1 في 6. إذن 1 في 6 يساوي 6 سنتيمتر مكعب، حيث عندنا حجم ديال الهرم. الحجم مكعب مساحة مربع. عفوا هنا هذه هي القاعدة ديال في يساوي 1/3 في بي في اش. بي هي مساحة القاعدة. رابعا إذن الهرم أ إي جي كا تكبير للهرم أ أو اف اش. إذن تكبير إذن أ إي جي كا تكبير للهرم أ أو اف اش بنسبة ك يساوي 2. إذن نسبة التكبير يساوي 2. إذن لنحسب في فتحة حجم الهرم أ إي جي كا. إذن ما ننساش عندنا أ إي جي كا تكبير للهرم أ أو اف اش. إذن غادي نستخرجوه من حساب ديال ديجا راه خرجنا حساب الهرم ديال أ أو اش اف. إذا عندنا في خرجنا في في ديال الحجم ديال الهرم فيه 6 سنتيمتر مكعب. إذا كنكتبوا القاعدة. إذا في فتحة أي ديال الهرم أ إي جي كا يساوي ك أس 3 في ماذا؟ في حجم الهرم أ أو اف اش. إذا نسبة التكبير وهي 2. إذا 2 مرفوع أس 3 وتعطينا 8. إذا 8 في لقينا فيها 6. إذن 8 في 6 يساوي 48. إذن حجم الهرم أ إي جي كا يساوي 48 سنتيمتر مكعب. إذن وشكرا لكم على الانتباه. إذن ترقبوا فيديو جديد إن شاء الله.